كيف نشفى من حب تونس الذي يجري فينا مجرى النفس؟ لقد رأينا في تونس من الألفة والحنان والسند السمح ما لم نر في أي مكان آخر، ولذلك نخرج منها كما لم نخرج من أي مكان آخر. كيف نشفى من حب تونس؟ هي الأبيات التي جادت بها قريحة الشاعر محمود درويش، التي تغنى بجمال تونس الخضراء وتاريخها العريق وروعة مدنها وكذا شواطئها الساحرة. تونس الخضراء التي تمتلك هياكل قاعدية سياحية هامة من مرافق إيواء، فنادق ومنتجعات سياحية، ناهيك عن طبيعتها الخلابة، جعل منها الوجهة الأولى عربيا للسياح خاصة الأوروبيين منهم. Québec, Canada. En vacances. Je termine mes vacances. Oui, j'ai adoré la Tunisie. Les couleurs sont merveilleuses ici, le ciel et les gens sont formidables. C'est bien la Tunisie, j'ai bien aimé. Je suis du Burkina Faso et je suis ici à Tunis pour des visites. Et j'ai vraiment trouvé Tunis agréable. Mais il n'y a pas de grand changement depuis que j'étais là, parce que j'étais là en 2008. Vraiment, il n'y a pas de changement, mais la Tunisie reste toujours magnifique. Non, Tunis, je vais avoir été ici comme 4 jours en tout. 2 jours quand je suis arrivée et là, 3 jours avant de repartir. Je repars mardi. J'ai été 1 mois en tout, mais je suis allée plus à Gabaïs, au sud. Ici, il y a Hammamet que j'ai visité et que j'ai trouvé très bien. Et ici à Tunis, au centre-ville, j'aime beaucoup la rue Avenue Bourguiba, là où on est actuellement. Et j'adore beaucoup. Oui, c'est magnifique, le paysage il est magnifique. Oui, mais au départ, j'ai pas regardé vraiment ça avant de venir. Je suis genre à aimer la surprise. Quand j'arrive, j'aime voir ce que ça va donner quand je voyage. الوضع الأمني الذي تعيشه تونس من حالة الطوارئ وحظر تجول ليلا جراء سلسلة الاعتداءات الإرهابية ألقى بظلاله على قطاع السياحة الذي يعد الشريان الاقتصادي الأول في البلاد، متكبدا بذلك خسائر مادية بسبب تراجع إيراداته المالية. بالنسبة كانت السياحة في تونس كانت معناتها السياحة طيبة برشا، وكانت يعني البلاد التونسية هذه مشهورة معناتها بالسياحة نتاعها ككل معناتها سواء في من شمالها لجنوبها. بعد الثورة معناتها صارت خلل وكذا، بالنسبة بالأخص سيرتو مع حكاية الإرهاب معناتها ما عادش معاه حتى تقلق معناتها وكذا. بالطبيعة أثرت برشا يا أخي، احنا تونس ماشية ماشية بالسياحة. تو كي نقص السياحة ما عادش أصلا نشوف العباد حتى كي تركي في تاكسي، حتى تاكسي يقولك بالحق نقصت السياحة برشا. أي بلاصة تمشي للأوتيل ولا حاجة معناتها يقولك نقصت السياحة، فارغين معناتها. حتى تمشي تلقاهم فارغين. معناتها كان في الصيف شوية جو واحد، ما تو ما عادش باللي أحداث برد والكل ما عادش سياحي. À mon avis, ça doit être valé jusqu'à 60% pour le moment. Tous nos problèmes financiers pour le moment et économiques, ça vient de ces 2 grandes frappes qui ont été à Sousse et à وبرضه ما نجموش ننكروا انه فما نقص في الاجانب معناها في السياح الاجانب في تونس نظرا للي صاير معناها في البلاد، وانه ولات تونس وجهه نوعا ما بين ظفرين معناها خطيره والكل، لكن هذايا معناها يتنسب لانه حتى في باريس صارت معناها ضربات ارهابيه. لا بالنسبه للامن راه بالحق يخدموا على رواحهم برشا، وفما امن ويعطيهم الصحه، قايمين بالواجب برشا في كل بلاصه معناتها تلقى امن، تلقى دوريات معناتها بالحق يسهروا في الليل، يصبحوا للصباح مع المواطنين والكل. معناها احنا رسالتنا
للسياح الاجانب يقولوا لهم معناها زوروا تونس والموت ما فيهاش مهرب منها، تنجم تموتوا انت في دارك، تنجم تموتوا انت في بلادك، فهمتني؟ مش بالضروره على خاطر جيت لتونس معناها باش تكون ضحيه نتاع عمليه ارهابيه. غير بعيد عن ساحة القصبة وفي قلب المدينة العتيقة، عبق الماضي يفوح بين جنبات هذه السوق التي تختزل حضارة تونس. ففي أزقتها الضيقة تجذبك رائحة العطور والرياحين والعنبر المنبعثة من كل مكان، وتبهرك ألوان المنتوجات التقليدية الساحرة وتصاميمها المبدعة. هذه السوق التي كانت في الأمس القريب تعج بالسياح ومصدر رزق للعديد من العائلات، اليوم الحركة فيها فاطرة بعد نفور الزوار، ما انعكس سلبا على حركة البيع والشراء. بليغ بائع التحف التقليدية بسوق اللفة، وعلى غرار العديد من التجار يتكبد خسائر كبيرة بعدما هجر السياح المنطقة وتراجع السياحة التونسية. والله تعبنا برشا بعد معنا لاتاك نتاع باردو، برسك الكروازير الكل انيوني، فاهم؟ كنا نخدموا برسك جمعة كاملة، 2 و3 و4 خميس، كانوا لي باتو يجيو في حلق الواد يجيبوهم معناها القيودة في المدينة الكل، يخدموا المدينة الكل، فاهم؟ بعد الضربة ذيك معناها لي كروازير الكل انيولي، وزادت كملت عليهم بعد ضربة سوسة. كنا طامعين شوية في لي بارتيكولي نتاع الوتلة، ضربة سوسة هي اللي كملت عليها معناها برسك. توا في تونس أكثر من اشترى الوتلة كلها سكرت معناها، ما عادش سياحة. تأثرت يدي، نقعدوا بالجمعتين الاستفتاح ليه، فاهم؟ ما نبيعوش، فماش لشكون باش تبيع، احنا نبيعوا نخدموا كانوا مع السواح. العرب ما الارتيزان هذا ياخذوه كان القرة، فاهم؟ جاونا شوية جزائريين معناها الفترة اللي فاتت، حركوا شوية، دوروا شوية الدولاب كما نقولوا احنا بلغة السوق، كهو سيفينيق توريست ما فماش، مشاو. فما برشا حوانت هنا سكرت، فما حوانت كانت معناها بتاع ارتيزانا بدلت القلم، ولا يبيع في الدخان كما جارنا ذا، ولا هنا عندنا حانوت كانت ارتيزانا كما هكا بدل، ولا يبيع في الماء ويبيع في الجازوز ويبيع في الدخان. مش كان هو برشا حوانت سكروا معناها. السياحة إذا كان باش تبقى هكا في تونس باش تندثر، فاهم؟ ما عادش توريست. من مدينة تونس إلى واحدة من أفضل الوجهات السياحية في البلاد، والتي تعد قطبا سياحيا هاما، ياسمين الحمامات النائمة في حضن البحر أضحت نموذجا استثنائيا للسياحة لما تكتنز عليه من طبيعة خلابة وفنادق فخمة.
عروس المتوسط كما يحلو للتونسيين تسميتها تستيقظ على غير عادتها. الصمت يخيم على الحمامات التي تحن إلى أيام الخوالي حين كانت تأتيها السفن العملاقة محملة بآلاف السياح الأجانب، فعددهم اليوم يكاد يعد بأصابع اليد. إنها أشبه بمدينة مهجورة. إلى فندق قصر الحمراء طلاسو ذي ال5 نجوم الذي يتميز بهندسته المعمارية المغاربية وبتوفيره خدمات نوعية تضمن راحة النزلاء، وغرفه مطلة على البحر الأبيض المتوسط. On propose la prestation de la thalassothérapie. La thalassothérapie عندها جنسيات تحبها أكثر من جنسيات أخرى، وفما à partir d'un certain âge aussi on a recours à la thalassothérapie. Des habitués algériens يجيو في الشتاء يعملوا une cure de thalassothérapie. بالطبيعة العدد نتاعهم مش كيما الإقبال في الصيف، اما في الشتاء يجيو شويه دي زالجيريان، نحاولوا نشجعوهم زاده شويه باش يجيو. قصر الحمراء طلاسو يقدم مجموعة من خيارات الاسترخاء بما في ذلك العمليات التجميلية، التدليك، وقاعات للرياضة، مميزات تستقطب السياح على مدار السنة في الأعوام الأخيرة. لكن هجمات سوسة جعلت من هذا الفندق الضخم هيكلا بلا روح. توا مع الحالة اللي تعيشها تونس، la situation qui est un petit peu instable, forcément avec les étrangers en général, les marchés émetteurs habituels pour la Tunisie en termes de touristes, ما ثماش إقبال كبير et c'est un petit peu normal, on peut le comprendre. Donc احنا في تونس توا نحاولوا on s'adapte un petit peu à la conjoncture. C'est vrai que ما ثماش إقبال من عند السياح les étrangers en général. توا نخدموا برشا avec ce qu'on appelle nous le marché local, donc Touensa, qui font du tourisme intérieur. Et puis beaucoup les Algériens, ديما ils ont confiance en la destination في تونس. جاو كان الإقبال نتاعهم كبير في الصيف اللي تعدى. On peut le dire, hein, ils ont un petit peu sauvé la saison estivale tunisienne. حضروا un programme لرأس العام spécialement pour la soirée du 31 décembre, avec une soirée orientale. Et puis tout le séjour, nous avons fait programme, une soirée orientale, une soirée occidentale, une soirée avec un spectacle humoristique par exemple. Emma, via des agences tunisiennes mais qui travaillent sur le marché algérien, qui nous ramènent de la clientèle algérienne, ou elle a directement avec des agences partenaires, des réseaux d'agences partenaires sur le marché algérien, et les nations ont des tarifs un peu promotionnels pour encourager باش نشجعوا السياح الجزائريين باش يجيو بحذانا. نترك مدينة الحمامات لتواصل سباتها لنتجه نحو أقصى الجنوب إلى جزيرة الأحلام أو مدينة جربة. الانتقال من الجرف إلى الجزيرة يتم بواسطة عبارة أو البطاح كما هو معروف لدى سكان المنطقة.
خط الرحال في جزيرة الأحلام المعروفة بمناخها المعتدل لتستقبلنا الشواطئ الرائعة والقرى الخلابة التي تتميز بأبنية فريدة مربعة الشكل تعلوها قبب بيضاء. وجهتنا الأولى حومة السوق المعروفة بصناعة الفخار والتي تحظى بإقبال كبير من السياح الأوروبيين الذين لم يظهر لهم أثر حتى الآن. نحن قبل السياحة كانت بريسك مصدر العيش متاع العباد الكل في جربة في كل القطاعات، كسوسوا توريزم، كسوسوا تجارة، كسوسوا نقل ولا كل شيء. تو بعد الاعتداءات نقصت على الاخر وزيد حتى البريود هذيا حتى كان عندنا شوية يجيونا أشقاء برشا من ليبيا والجزائر وكل شيء كيف نقصوا شوية. أول ما استوقفنا في هذه المدينة هذا التاجر الذي يتجه نحو الإفلاس جراء تأثره من تبعات تراجع السياحة. التجارة في جربة خويا عندها تراجع كبير ياسر، عندها تو من بعد الثورة، حتى من قبل الثورة رجعت شوية، أما بعد الثورة زادت. هاك تشوف الدنيا عباد سفري كلها، تشوف معناها وضاع صعيبة ياسر، وتلة مسكرة، بطالة زادت على قد فهمت. ودي والله ايش بنقول لك، نهار نبيع وثلاثة لا، اكزامبل قطعة 2 زوز ماكس، هذا في الساعات راه تقعد 3 جور ساعات ما تبيعش 4 جور عادي. بون تعرف السياحة في تونس شنو؟ برسك من 60% من الاقتصاد التونسي. شوف بعد تبرك السياحة يبرك كل شيء معها. حال هذا الشاب لا يختلف كثيرا عن حال عديد المستثمرين السياحيين في المنطقة، فمنهم من فضل الاستسلام للأمر الواقع وغلق محله، ومنهم من قرر المغامرة أملا في عودة السياح على غرار مالك مطعم كرفان سراي. Le manque de tourisme ici à Djerba, c'est touristique, donc on travaille dans tous les secteurs, c'est les touristes et tout ça. Donc maintenant, un grand manque de touristes, on a uniquement que les résidents, les étrangers résidents ici à Djerba, mais ça a diminué très beaucoup. On est arrivé jusqu'à 80% de moins par rapport à l'année dernière. Pendant l'été dernier, ça va, on a eu tellement des frères algériens qui sont venus, au moins pour sauver la saison. Inch'Allah, pour ce début d'année, Inch'Allah, on espère aussi que ça va s'améliorer. Pour tous les Algériens, ils ont des offres spéciaux pour toute l'année. Même pendant l'hiver, beaucoup de voyages organisés. Et Inch'Allah qu'ils seront là. C'est ce qu'on espère, Inch'Allah. أثناء تجولنا في جربة أسر ناظرنا فندق روعة في الجمال، دار ليلى. نلج إلى الداخل لتقابلنا هذه اللوحات الفنية ذات الطابع العربي الأصيل. رائحة العروبة التي تفوح بين ثنايا هذا الفندق لن تصدقوا إن قلت لكم أنها من إبداع أنامل سيدة إيطالية.
تصميم مميز لغرف الفندق، حيث ينبعث إحساس الرومانسية بداخلها وكأنه خلق لهذا الغرض. جمالية هذا المكان ورونق ترانيمه راح ضحية الإرهاب الذي هز تونس. Bon, moi je suis 20 ans que je suis ici à Djerba. Le tourisme est totalement changé. Avant, nous, on a beaucoup de tourisme, on travaille l'hiver, l'été, dans le tourisme, les hôtels sont pleins. Par exemple, pour les périodes, les fêtes de fin d'année sont pleines, il y a beaucoup de vols. Après l'attentat de Sousse, on a influencé un petit peu, on a commencé à influencer avec les étrangers. Oui, là, on a reçu beaucoup d'annulations. On a d'exemples de petites promotions, des avantages, même pour les fêtes des derniers jours de l'année. On a des promotions dans notre centre, même très bien. On peut faire pour qui fait, d'exemple, 3 jours de séjour, on fait une soirée de visage gratuit. Ça veut dire qu'on a préparé des bonnes offres comme ça, et il va connaître même l'île de Djerba, Maison Leila, mais toutes les personnes commencent à arriver ici et va passer de belles vacances, de belles fins d'année. غير بعيد عن دار ليلى يقبع ملعب للجولف، مساحته الخضراء جعلته يستقطب العديد من عشاق الرياضة، وكذا أريحية المكان. هذا الملعب يعج بالسياح الأوروبيين على مدار السنة، لكن هذا كان قبل هجمات باردو وسوسة. في جربة يوفدوا لها من كل الجنسيات، خاصة الجنسيات الألمانية والفرنسوية. أما جربة سي مولتي ناسيونال، التوريزم تاعها سي مولتي ناسيونال. فيهم السياحة نتاعنا أكثرها سياحة أوروبية. الأحداث الأخرانية أثرت شوية على الأوكيباسيون نتاعنا. نعملوا على الإخوة الجزائرية باش يجيو الجربة كيما جاو خدموا مليح في سوسة وفي الحمامات. شفناهم بعد العمليات الإرهابية كيفاش تضامنوا مع التوانسة وجاوا بكثافة خاصة للحمامات والسوسة، وتوا نعملوا عليهم باش يجيو الجربة بنفس الكثافة. والإخوة الليبية عندهم امتيازات مقارنة بالتوريست الترونجي، على خاطرنا نفس العائلة الجزائرية بحول الله باش يكونوا عندهم نفس الامتيازات كيما الإخوة الليبية ولا أكثر شوية. هي تونس الخضراء كلها روح تدب بالحياة، من طبيعة إلى معالم سياحية إلى تقاليد وأصالة، لولا أن تربص بها الأعداء وتحرشوا بجماليتها. لكن هيهات أن يكبح هذا تونس الخضراء، قبلة السياح في المغرب العربي الكبير.